السلام عليكم. يا ترى إيه اللي بيخلّيك تفتح تاب جديد في الموبايل أو الكمبيوتر بتاعك في نُص الليل كده؟ إيه اللي بيدفعك تدوّر على محتوى إباحي في لحظة معيّنة بالذات؟ عارف معظم الناس هتقول لك علشان أستمتع أو علشان أشبع رغباتي الطبيعية، بس الحقيقة الأبحاث العلمية والنفسية كشفتها مختلفة تمامًا. الموضوع ما لوش علاقة بالمتعة قد ما هو ليه علاقة بحاجة تانية خالص. تخيل معايا كده المشهد ده، واحد راجل قاعد في أوضته الساعة 2:00 يومه كان صعب ومضغوط من الشغل، حاسس بوحدة رغم إن هو عايش مع أسرته، وما فيش حد فاهمه، الدنيا حواليه عمّالة تضيق. في اللحظة دي إيده بتروح تلقائيًا على الموبايل، هو مش عايز يستمتع لأ، هو عايز بس ينسى اللي حصل في اليوم، عايز يهرب من شعور الضاغط اللي جواه، عايز راحة مؤقتة من الفراغ العاطفي اللي هو حاسس بيه. وهنا بالضبط الفخ بيبدأ. النهارده هنتكلم عن حقيقة صادمة ممكن تغير فهمك تمامًا لموضوع الإباحية. الإباحية مش متعة، دي هروب، وزي أي نوع من أنواع الهروب ليه تمن غالي جدًا بتدفعه من صحتك النفسية والعاطفية وحتى الجسدية. استعد معايا علشان الكلام اللي جاي مش مجرد كلام نظري، ده واقع بيعيشه ملايين حوالين العالم، ويمكن ده يكون الواقع بتاعك انت كمان من غير ما تحس، محدش عارف. خلينا نبدأ الجزء الأول، ايه هي العلاقة بين التوتر واللجوء للإباحية؟ ماشي، من الأول خالص أهو، التوتر والضغط النفسي هما البوابة الأولى. خلينا نبدأ بسؤال مهم، امتى بالظبط بتلاقي نفسك عايز تشوف محتوى إباحي؟ عارف، لو دققت في التوقيت هتلاحظ حاجة مثيرة جدًا للاهتمام، الرغبة دي بتزيد جامد جدًا في أوقات التوتر والضغط، بعد يوم شغل مرهق، بعد مشكلة مع حد قريب منك، بعد ما تحس إنك فاشل في حاجة معينة، أو حتى لما تكون قاعد لوحدك وما فيش حد حواليك بس أنت متضايق. الأبحاث العلمية اللي اتعملت في جامعات زي ييل مثلًا أو كامبريدج أثبتت إن في علاقة مباشرة بين المستويات بتاعة هرمون الكورتيزول اللي هو هرمون التوتر في الجسم، وبين الميل لمشاهدة المحتوى الإباحي. يعني إيه الكلام ده؟ عارف ببساطة كده لما تكون قاعد متوتر أو مضغوط، دماغك بتدور على أي حاجة تخليك تحس بتحسن سريع، وللأسف الإباحية بتوفر الحل الأسهل والأسرع. أنت مش محتاج تتكلم مع حد، مش محتاج تواجه مشاكلك، مش محتاج حتى تخرج من أوضتك أو حتى تقوم من سريرك، كبسة واحدة كده وخلاص الموضوع اتحل. بس هل فعلًا الموضوع اتحل؟ لأ، طبعًا لأ، اللي بيحصل إن دماغك بتاخد جرعة سريعة جدًا من هرمون الدوبامين، ده قلنا إن هو هرمون السعادة المؤقتة، وبعدها بدقايق أو بساعات بترجع للنقطة اللي بدأت منها أو أسوأ. في دايرة مفرغة كده ما لهاش آخر أنت بتخشها لمّا تخش في الإباحية. المشكلة الأكبر إن الموضوع مش بيقف عند مرّة واحدة، الدماغ بتبدأ تتعوّد على الحل السريع ده وبتبدأ تربط ما بين التوتر والإباحية. يعني كل ما تحس بضغط دماغك تلقائيًا بتقول لك ما تيجي نروح نشوف فيديو كده ونروّق على نفسنا، وده اللي العلماء بيسموه السلوك الشرطي. آآ زي مثلًا فاكر الكلب اللي هو في التجربة بتاعة بافلوف الشهيرة دي، اللي هو كان بيريّل أول لمّا يسمع صوت الجرس؟ أنت دماغك بتربط ما بين الضغط النفسي والإباحية كإنه هو حل أوتوماتيكي. فيبقى إيه النتيجة إيه؟ النتيجة إن أنت بتدخل في دايرة مفرغة، توتر، بعد كده إباحية، فتوصل لراحة مؤقتة، بعد كده بعد الراحة المؤقتة دي توصل لذنب وندم، بعد كده توتر أكبر، فييجي إباحية تاني، وهكذا. فبتلاقي نفسك أنت في حاجة كده غريبة. الناس بتبدأ تاخد الإباحية دي كمسكن نفسي، بس هو مسكن بيزود الألم. أنت عارف يعني إيه مسكن طبعًا، هو الدوا اللي أنت بتاخده لمّا بتحس بوجع بيخفف عليك الألم لفترة مؤقتة، لكنه هو ما بيعالجش السبب الحقيقي للوجع. فالإباحية بشكلٍ ما بتشتغل بنفس الطريقة بالضبط، بتيجي تاخدها علشان تخفف عن نفسك الوحدة مثلًا العاطفية، أو الفراغ الداخلي، أو القلق من المستقبل، أو الإحساس بالفشل وعدم التقدير، الملل والروتين القاتل. لكن زيها زي أي مسكن بتستخدمه من غير ما تعالج المرض نفسه، تأثيرها بيكون مؤقت جدًا، وللأسف المشكلة بترجع أقوى وأقوى. الفرق بين المسكن والعلاج، لو أنت عندك صداع مزمن مثلًا وكل يوم بتاخد له مسكن، بعيد عن إن ده غلط جدًا وبيبوظ الكلى، فالصداع هيفضل يرجع لك، عارف ليه؟ لإن أنت مش بتعالج السبب، اللي هو ممكن يكون ضغط العين مثلًا أو توتر أو مشكلة في النوم.
نفس الفكرة مع الإباحية، لو أنت بتستخدمها علشان تهرب من الوحدة، للأسف الوحدة مش هتروح، بالعكس هتزيد. عارف ليه؟ لأن الإباحية بتعزلك أكتر، بتخليك تفضل في قاعدك كده الخاصة، بعيد عن أي تواصل حقيقي مع البشر. طيب، طب ما هي فيها البلاوي دي كلها، طب ليه الناس بتفضل المسكن على العلاج؟ الإجابة ببساطة إن المسكن أسهل وأسرع. تخيل إنك أنت حاسس بوحدة، فالحل الحقيقي إن أنت تعمل إيه؟ تتواصل مع صحابك، تكلم أهلك، تطلع تتمشى، تنضم لنشاط اجتماعي، تحاول تبني علاقات عميقة مع جيرانك مثلا. لكن ده كله محتاج وقت ومجهود وشجاعة لمواجهة نفسك ومواجهة الناس. لكن الإباحية مش محتاجة كل ده. ببساطة أنت بتفتح موبايل وخلاص. لكن زي ما بنقول في مصر، اللي بيجي بسهولة بيروح بسهولة، والراحة اللي بتيجي من الإباحية بتروح في ثواني، وبتسيبك في حالة أسوأ من الأول بشكل أو بآخر. طيب، إيه الفرق بين المتعة والهروب؟ هل في فرق بين الاتنين فعلا؟ يعني أنا إيه اللي بيحصل؟ ده سؤال مهم ولازم نسأله. ايه الفرق بين ان انت تعمل حاجة علشان تستمتع وبين ان انت تعملها علشان تهرب؟ لازم تعرف الفرق بين الاتنين دول، مهم جدا. ليه؟ المتعة الحقيقية اللي هي ايه؟ هي بتخليك تحس بالرضا بعديها، ما بتسببلكش ندم او شعور بالذنب، بتضيف لحياتك قيمة حقيقية، بتخليك علاقتك أقوى بنفسك وبالناس اللي حواليك بشكل أو بآخر. مثلا لما تقعد مثلا مع صحابك وتقعد تضحكوا مثلا أول ما تفتكروا حاجة حصلت زمان، لما تمارس رياضة وتحس إن أنت عندك طاقة، لما بتقرا كتاب بيفيدك، لما بتاكل أكلة حلوة مع حد أنت بقالك كتير ما شفتوش. دي حاجة، دي اسمها الراحة. الهروب بقى والمتعة، الهروب بيخليك تحس بفراغ بعض، بيسبب ندم وشعور بالذنب، ما بيضيفش حاجة لحياتك، للأسف بيعزلك أكتر عن نفسك وعن الناس. فإزاي تعرف إن أنت بتهرب مش بتستمتع؟ في طريقة بسيطة أوي تعرف بيها الحكاية بتمشي إزاي. اسأل نفسك الأسئلة دي بعد ما تخلص. أول حاجة، هل أنا حاسس إن أنا مبسوط أو إن أنا مرتاح، ولا حاسس بندم وفراغ؟ هل الحاجة دي قربتني من أهدافي ولا بعدتني عنها؟ هل أنا فخور بنفسي ولا متضايق؟ هل أنا عايز أعيد التجربة تاني بنفس الشعور، ولا أنا حاسس إن أنا غلطان؟ لو إجابتك كانت بالسلب على معظم الأسئلة دي، يبقى أنت مش بتستمتع، أنت بتهرب. عارف الخطورة الحقيقية إيه؟ الخطورة إن الهروب ده بيتنكر كده في صورة متعة، دماغك بتقول لك أنا بستمتع، أنا اتبسطت. لكن الحقيقة أنت بتخدر نفسك، بتحط بلاستر على جرح عميق وأنت مش عايز تعالج الجرح ده أصلا. وبمرور الوقت الجرح ده بيكبر والهروب بيزيد، والمتعة الحقيقية فعلا بتختفي من حياتك تماما تماما تماما. دي مشكلة كبيرة جدا. طيب، ليه ليه الهروب ما بيحلش المشكلة؟ في وهم كبير الناس عايشة فيه، اللي هو إيه؟ اللي هو إن الهروب ممكن يكون حل مؤقت لحد ما الظروف تتحسن. يعني أنا أهرب دلوقتي ولما الأمور تمشي هبطل، هتفرج دلوقتي ولما أتجوز هبطل. لكن الحقيقة المرة، الهروب مش حل حتى لو كان حل مؤقت. عارف ليه؟ الهروب بيقوي المشكلة أكتر. لما بتهرب من المشكلة أنت مش بتحلها، أنت كمان بتديها قوة أكبر. المشكلة أو يعني المشكلة بتفضل موجودة وللأسف بتكبر مع الوقت. أنت مشغول بالهروب مش بالحل. أقول لك حاجة، لو أنت مثلا عندك مشكلة في شغلك وقررت إن أنت تهرب منها بالإباحية، بدل ما تواجهها، خلاص أنا هعمل كده، المشكلة هتفضل موجودة بكرة وبعده وبعده لحد ما توصل لمرحلة إن هي تبقى صعب جدا إن هي تتحل. كمان للأسف الهروب ده بيستنفذ طاقتك. كل مرة أنت بتهرب فيها فأنت بتستنزف طاقتك النفسية والعاطفية اللي كان ممكن تستخدمها في حل المشكلة. بعد الهروب للأسف أنت بتحس بإرهاق وفراغ، وعندك رغبة في إن أنت متعملش أي حاجة مفيدة. بدل ما تستخدم الطاقة دي في إن أنت تتقدم، أنت بتحرقها في مكانك، أو بالأحرى، أو يعني أنت بالبلدي كده ترجع لورا ما تقدمش لقدام. الهروب بيخلق مشاكل جديدة. للأسف الإدمان على الإباحية مش مجرد عادة سيئة، ده اضطراب نفسي كامل وليه أعراض خطيرة، زي مثلا أنت يبقى عندك ضعف التركيز والذاكرة، عندك عزلة اجتماعية، مشاكل في العلاقات العاطفية والزوجية، ضعف الثقة بالنفس، الاكتئاب والقلق المزمن، مشاكل جنسية حقيقية، عندك ضعف في الانتصاب، سرعة في القذف، فقدان الرغبة الطبيعية. يعني انت مش بس محلتش المشكلة الأصلية، انت كمان بتضيف مشاكل جديدة فوقيها تبوظ مستقبلك أكتر وأكتر.
الحل الحقيقي بصراحة وبوضوح إن أنت تواجه، لازم تواجه نفسك، تقول أنا ليه باهرب؟ إيه المشاعر اللي أنا باحاول أهرب منها؟ لازم كمان تواجه مشاكلك، تقول إيه هي المشكلة الحقيقية اللي بتوصّلني للموضوع ده، وإيه الخطوات العملية اللي أنا ممكن أعملها علشان أحل المشكلة دي. كمان لازم أواجه الألم، الألم جزء من الحياة ما فيش هروب منه، لكن لمّا تفهمه وتعرف تواجهه وتتعامل معاه بيخف وبيعدّي، وأنت هتطلع أقوى من الموضوع ده. آآ طيب إيه الإحساس اللي بييجي بعد ما التأثير ده ما أنت عملت الحكاية دي والتأثير ده خلص خلاص؟ بتيجي لك لحظة كده مرة أوي، خلّينا نتكلم بصراحةً عن اللحظة، اللحظة اللي بتيجي بعد ما تخلّص من مشاهدة محتوى إباحي. أنت بتحس بإيه بالضبط؟ عارف معظم الناس بيوصفوا الموضوع دوّة بمشاعر بتبقى عندهم بإن هو عنده فراغ رهيب، عنده ندم وشعور بالذنب، عنده اشمئزاز من النفس، إحساس بالضعف وفقدان السيطرة على نفسه، حزن عميق وهو مش عارف إيه السبب ليه، اختفاء في عنده رغبة كده إن هو يختفي أو ينام علشان ما يفكّرش. طيب ليه الإحساس ده بييجي؟ علميًا اللي بيحصل إن دماغك بعد ما توصل لذرة الدوبامين بتحصل حاجة اسمها دوبامين كراش أو انهيار الدوبامين. تخيل إن دماغك عاملة زي البطارية، فالإباحية بتستنزف كل طاقة البطارية دي مرة واحدة علشان تديك شعور قوي ومؤقت، بعد كده البطارية دي بتفضى تمامًا وأنت بتحس بإرهاق نفسي وعاطفي شديد. مش بس كده على فكرة، دماغك كمان بتبدأ تفرز هرمون اسمه البرولاكتين، وده المسؤول عن الشعور بالحزن أو الندم اللي بيجي بعد القذف لو هو حاجة غلط يعني. الصراع الداخلي في اللحظة دي بيحصل حاجة اسمها صراع داخلي رهيب، جزء منك بيقول لك أنا ضعيف، أنا فاشل، أنا مش قادر أتحكم في نفسي. وجزء تاني بيحاول يعني إن هو يبرر يقول لك يا عم مش مشكلة، كل الناس بتعمل كده، كل الشباب بتعمل كده، هاعمل كده آخر مرة وخلاص هابطّل. لكن الحقيقة إن الجزء الأول هو اللي بيكسب، أنت بتفضل تحس بالذنب والندم لحد ما الألم يزيد تاني وترجع للهروب مرة جديدة. آآ التمن اللي أنت بتدفعه مش مجرد ساعة أو ساعتين من وقتك على فكرة، التمن أكبر بكتير. في تمن نفسي، أنت كل مرة بتعمل فيها الفعل ده ثقتك بنفسك بتقل وصورتك عن ذاتك نفسها بتتدمر شوية ورا شوية. في تمن عاطفي، بتبعد عن الناس، بتفقد قدرة على التواصل الحقيقي، بتحس بعزلة حتى لو أنت كنت محاط بناس كتير جدا. في تمن جسمك بيدفعه، جسمك بيتأثر فعلا، في مشاكل في النوم، في إرهاق مزمن، ضعف المناعة ومشاكل جنسية حقيقية لما بتيجي وقت العلاقة الطبيعية. في تمن روحي، بتحس إن أنت بعيد عن ربنا مهما صليت ومهما دعيت، بتحس إن في حاجة بينك كده وبين السلام الداخلي، أنا مش عارف أعبر يعني، أنا عندي حاجة جوايا مضايقاني بس أنا مش عارف أقولها. ففي الآخر أنا عارف إن أنا الفيديو ده طويل جدا علشان نلخص بس كل اللي اتكلمنا فيه ببساطة. الإباحية مش متعة، الإباحية هروب، هروب من توتر، من وحدة، من فراغ، من ألم نفسي، زي أي هروب ما بيحلش المشكلة، بيزودها وبيخلق مشاكل جديدة. أنت مش ضعيف لو أنت وقعت في الفخ ده، في ملايين حوالين العالم واقعين فيه فعلا. الفرق بين اللي بيفضل غرقان فيه وبين اللي بيطلع هو إن هو بيعترف بالمشكلة ويقرر إن هو يواجهها. الخطوة الأولى أنت لازم تعملها إن أنت تبقى واعي. أول خطوة في العلاج ده إن أنت تفهم الحقيقة بتاعت المشكلة، وأنت دلوقتي بمجرد ما وصلت للنقطة دي في الفيديو بقيت فاهم وواعي إنك مش بتدور على متعة، أنت بتهرب، وده إنجاز في حد ذاته بشكل أو بآخر. الخطوة التانية أنت لازم تواجه، مينفعش ما تواجهش، واجه نفسك بصدق. إيه المشاعر اللي بتهرب منها؟ هل هي وحدة، توتر، فشل، خوف؟ آسف، اكتبها على ورقة، حاول تفهم جذور المشاعر دي وما تخافش تطلب مساعدة سواء من صديق أنت واثق فيه أو معالج نفسي متخصص. آه، تالت خطوة البدائل الصحية، أنت هتشيل حاجة لازم تحط حاجة، دماغك محتاجة الدوبامين كده كده وده شيء طبيعي، ولكن ممكن تجيبه من مصادر صحية ومفيدة. مثلا العب رياضة، اتعلم مهارة جديدة، اقرا كتاب يفيدك، آه، قضي وقت مع الناس اللي انت بتحبهم، اعمل عمل تطوعي بيحسسك بقيمة نفسك وبيديك تقدير كبير قوي لنفسك. انت اقوى بكتير مما تتخيل، والحرية الحقيقية مش في الاستسلام للهروب، لكن في المواجهة والتغيير.
طريق مش سهلة، لكنه هو فعلًا بيستاهل كل خطوة أنت بتعملها ليه. كل يوم بتعدّيه من غير ما تهرب هو يوم بتسترجع فيه جزء كبير من نَفْسك الحقيقية. ابدأ من النهارده مش بُكرة، مش الأسبوع الجاي، دلوقتي.